الو. الو. مرحبا. 100 هلا. بس 100؟ شفت الواحد لما بده ينكش بلاش 100 ثانية. قول مليون يا اخي. مليار. لا مليون كثير. شكو عيني، انت عراقي؟ اي يا عيني. يا عيني، بس الرقم عماني. عماني خوي. 968. شنو تساوي في عمان يا اول شيء تعرف على الاسم؟ نورس محمد جاسم. اني نورس محمد، اني نورس محمد جاسم. اني نورس محمد جاسم. لا يعني اني خليها بعدين. يعني اني مو داخلي بالاسم؟ لا لا لا، هذه انه وخواتها. طيب شو الاسم؟ نورس محمد جاسم. واني وين راحت؟ الاني parcel بعثناها. لو كتبت اني والله انا الثاني كمان. نورس محمد جاسم. شو بتشتغل يا نورس محمد جاسم؟ والله اعمال حره، اعمال حره. ما؟ اطقطق. شو؟ اطقطق. اطقطق. الطقطق هذه المهنة تحتاج تروح على الجامعة ولا على المدرسة ولا شنو؟ الطقطق لازم ضروري. ضروري؟ والله شو تساوي؟ ضروري يعني. الطقطق يعني تلقط عيشك يعني. القط عيشي. بس هذه بعمان تحتاج اقامه، ما لازم يكون عندك كفيل. كفيلي خالي. خالك. وخالك شو يساوي؟ يطقطق هو الثاني ولا شو يساوي بعد؟ والله هم وياه يطقطق. همينه يطقطق. هذا العيلة تطقطق كلها تطقطق. والله انت ظريفة، يا ريت تربح معنا كل يوم. انت صغيرون ولا كبيرون؟